السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة معانا تلفزيون اي تي اي، شاشة مضغوطة. ده ما فيش فيه أي حاجة من ورا، بس في صوت سرنيكة من ورا أو صوت صفارة بسيطة من ورا. نحط الفيشة مع بعض إن شاء الله ونجرب. ما فيش لمبة حمراء مولعة ولا حاجة، بس في صوت طالع من ورا. سامعين؟ فهنحل إن شاء الله مع بعضينا كده. أول حاجة هنعملوها هنقيس الكهرباء بتاعت 110 ونشوفوها طالعة كام. ماشي. نلف التلفزيون كده نحله من ورا عشان بس الوقت بس ما يسرقناش كده والفيديو يطول وتزهدوا. في حاجتين اتنين هنعملوها، هنقيسوا الكرة بتاعت 110 ونشوفوها طالعة كام أو مطلعش أو حاجة زي كده. ماشي. نحط الافومتر في الأرض هنا كده، ونحط الفيشة بتاعت الكهرباء. الصوت طالع اهو. والافومتر كده نحطه على ايه، على الموحد بتاع 110. وادي الافومتر معانا اهو. وادي الموحد بتاع 110 اهو. شوفوا هناك مفيش اي كهرباء، 1 فولت. مفيش كهرباء خالص. كده نفصل الكهرباء وايه، شوف الكهرباء بتتسحب، معناها ان في الكهرباء قافله، حابسه الكهرباء جوا دايره الباور هنا اهو، منطقه دايره الباور. معناها القفله يبقى بره، يعني دايره الباور شغاله سليمه وتمام. دام فيها صوت كده وبتسرنك، يبقى دايره الباور شغاله، يبقى القفله بره. اول حاجه نعملها دلوقتي هنقيس الموحدات اللي بره خارج الشبر على وضع الصفاره ده. تمام. نجيب الافومتر الارض اللي هناك ده ونقيسه كل واحد موحد على وحدين. لحظة واحدة كده باين الموحد كده تقريبا باين الموحد كويس. كده على وضع الصفارة طبعا. وادي الموحد اهو، عطى جرس الناحيتين. كده عندنا الموحد ده بايظ، هنجيب واحد غيره ونركبه وربنا يسهل. انا صفيته من تحت وهطلعه دلوقتي اهو. دي. باين عليه يا جماعة مصري دي او صيني او حاجة زي كده، يعني مش الاصلي بتاع الجهاز، مغير له قبل كده هو، فعشان كده ما استحملش الكهرباء وضرب. فانا هعمل ايه دلوقتي؟ طلعت واحد من شاسيه اصلي قديم اهو. تقريبا الشاسيه ده بتاع سوني اهو. طلعت واحد من هنا ركبه مكانه اصلي واستحمل. يعني الفرق باين بين الاصلي ده ما بين ده اهو. هركب ده دلوقتي وان شاء الله نجربه مع بعض. غيرت يا جماعه الموحد اهو، الاصلي اللي في النص بتاع تاني واحد ده، وهنجرب ان شاء الله مع بعضنا اول تجربه. ربنا يسهل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب تثبت الفيشة بس واحنا ما ركبوها. شوف عامل الميل وركبته فيها نفس القفلة اللي يبقى مش موحد ده، يبقى الموحد الأولاني سليم. طب نشوف الموحد الأولاني نقيسوه يا جماعة. نقيس الموحد الأولاني. مش الموحد باين عليه اي سي باور ده يا جماعة. اي سي باور ضايع. ماشي.
هنحله اي سي الباور ونطلعوه بره. الباور اللاين اللي هو ده اي سي باور اللاين غير باور الباور ده. باور اللاين يا جماعة ضارب، القفل عليه هو اهو. نصفر في كل الاتجاهات، هطلعه بره ونشوف واحد غيره ونركبه ان شاء الله. طلعت يا جماعة يسيل الباور اللاين اهو بره فينه اهو، وجبت الافوميتر على وضع الصفارة وهنقيسوه اهو. نصفر على كل الجناب كده. القفلة اللي جوه هنا هو اللي هي على ايه، على الموحد راحت. مش هشوف الموحد انتوا راكب، بس انا شايفه يعني، اتأكد لنفسي وبعد كده اتأكد لكم. بس هي راحت مفيش. تمام ايوه راح. صفر ومشى كده يبقى ايه كويس سليم. لما صفر باستمرار يبقى ايه الموحد بايظ. اجيب واحد غير دي ان شاء الله ونركبه مع بعض كده. ونجيب واحد قريب من هو. جايب واحد يا جماعة انا كده هو مكتبني للطوارئ. جايب اتنين مش واحد، هنطلع واحد منهم ونركبوه. بس قبل كل حاجة نخفض الكهرباء شوية عشان برب تكون الكهرباء كانت زيادة، وهي اللي ايه، هي اللي بوظت الباور اللاين. تمام. هربطه ونلحمه من الناحية التانية واوطي على باور اللاين ده، الباور بتاع البوت بتاع الكهرباء ده، اوطي عليه شوية الكهرباء ونعله نديله الحاجة اللي هو عاوزها بالظبط عشان لا يكون ضارب ولا حاجة. ركبت يا جماعة الاي سي اهو، هبدأ الحم فيه بس مش هيبان ولا ايه من هنا. هو اصلا متاكل مهري من تحت كده، وانا قشرت له حتة زيادة عشان تحصل ايه المسار بتاعها. كده احنا خلصنا، هنبدأ نركب ونجرب ان شاء الله. بس برضو ايه، نجيب الافوميتر ونشوف القفلة، الافوميتر ونجرب نشوف القفلة قاعدة ولا راحت. هنحط على وضع الصفارة. القفلة راحت كده ان شاء الله هيشتغل. ده الاتنين اللي فوق وتحت دول بقى لازم يصفروا هم على درايفر النبض، واخدين من درايفر النبض اللي هو ده اها، درايفر النبض ده الاتنين واتنين. فاول اتنين دول اللي هم رايحين على ايه، على الاي سي لازم يصفروا. كده ان شاء الله نحط الجهاز في مكانه وربنا يسهل ونجرب. عطل بسيط هو بس يعني اهو، قلت اشاركه معاكم وخلاص. نحط الفيشة يا جماعة، نسمي بسم الله كده، نحط الفيشة مع بعض. نحط على السريع الاول نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغل بس ايه بطيء، تحس ان الكهرباء واطية باين. وفي حاجة تانية ولا ايه؟ شوفوا كده الكهرباء واطية باين على الجناب يا جماعة. شوفوا الجناب عاملة ايه، الكهرباء واطية. نعكس الكهرباء ونعلوها شوية. نحط الأرضي
كده هو اشتغل. هنقيس الكهرباء يا جماعة نشوفوها عاطية كام بس. على الموحد نحن لسه مركبينه ده اهو. عاطي 114 تقريبا. 114 كويسة يعني. بس في اهو فتحت الشاشة، وهي الشاشة كانت فاضية لما تعبت بقى كويسة. هي 114 كويسة يا جماعة مش وحشة، عشان هو دقيقة 21 وشاشة مضغوطة. 114 خلاص قفلنا اهو. هنحط مع بعضنا الفيشة كده ونجرب. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا اهو. ولعت اللمبة الحمراء وطفت، معناها نشتغل ان شاء الله نفس اللون ده. عشان نشوفه. اشتغل يا جماعة وصورته حلوة بالصلاة على النبي زي الفل اهو. ما كانش المفروض اعملها. بس نحمر شوية طبعا، نوطوا الألوان شوية كده. العظيم بنفسه على السطح عندي كمان. انا هسمي الويب سايت ده ايه؟ شيري انا شيري دوت كوم. تقريبا كده ظبطت ألوانه حلوة. تمام يا جماعة الحمد لله. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.